السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي في قناتكم عالم ملك. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعضنا وصفة قوية جدا هتغنينا إن شاء الله عن أدوية البرد والكحة. الوصفة دي وصفة قديمة جدا وكانوا بيعملوها زمان، نتائجها بتكون كويسة جدا لأنها كمان من الحاجات اللي بترفع جهاز المناعة بصورة بتكون فعالة، ففي نفس الوقت كمان بتكون وقاية من الإصابة بنزلات البرد. هستخدم النهاردة في وصفتي 3 مكونات فقط، ولكن بيكون لهم تأثير فعلا سحر، بيكون تأثيرهم سريع جدا. من أول يوم بتستخدمي الوصفة دي بتلاقي تحسن حلو قوي، ولكن ممكن تتناوليها علشان تكون عامل وقائي من الإصابة بنزلات البرد. ياريت اللي بيشوفوا قناتي لأول مرة اشتركوا في القناة، اضغطوا على زر اشتراك أو سبسكرايب أسفل الفيديو، فعلوا خاصية الجرس علشان توصلكم كل وصفاتي فور نزولها. وإذا عجبكم الفيديو ياريت لايك وشير علشان الكل يستفيد. أول مكون هستخدمه النهاردة وهو الثوم. الثوم من أكتر الحاجات اللي بتعتبر مضاد حيوي طبيعي، أقوى مضاد حيوي طبيعي على الإطلاق هو الثوم. هنشوف ازاي برضو هنتناوله. تاني مكون معانا وهو زيت الزيتون، وزي ما بقول دايما زيت الزيتون يكون أصلي، زيت الزيتون البكر، ويبقى مكتوب على الإزازة إن هو معصور على البارد. وياريت تجيبي زيت الزيتون من عطار تكوني انتي واثقه فيه. اخر مكون معانا وهو التين المجفف، وده بيكون متوفر عند العطار او ممكن نلاقيه في اي هايبر ماركت او سوبر ماركت بيكون متوفر. دي المكونات اللي احنا هنستخدمها. الطريقة سهلة وبسيطة جدا، يمكن الطريقة تكون غريبة شوية، ولكن زي ما قلت لكم الوصفة دي وصفة قديمة قوي وكانت بتستخدم بالطريقة دي، نتائجها حلوة جدا وبيبان كمان مفعولها من اول مرة بتستخدميها. بنعمل ايه؟ بناخد يعني راس توم زي اللي قدامنا دي في نفس الحجم كده، وبعدين بتبدأي ان انتي تحوشي الفصوص تفصصيها من بعضها، لكن مش بنقشر التوم، التوم بيكون بقشره. وبتبدأي تحطيها ترفعيها على النار، وبناخد مثلا 3 معالق من زيت الزيتون، وبنبدأ نقلب التوم فيه لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة. والثوم مش بيتحرق لغاية ما بنلاقي لون القشرة من بره بدأت تتغير، علشان الثوم بيكون بس طري شوية. ببدأ ان انا اعينه من زيت الزيتون. بنسيب الثوم لغاية ما بيبرد، وبتبدأي تفصصي الثوم، بيكون لون الثوم بقى لونه ذهبي. وبنبدأ ناخد كل فص من الثوم، وبتبدأي كأنك بتحشي حاجة، وبتبدأي تحطيه بداخل التين المجفف. يعني كل واحدة حبة من التين المجفف بحط بداخلها فص واحد من الثوم، وبتبدأي تحطيهم كلهم ترصي يعني على عدد فصوص الثوم اللي احنا يعني اللي بتكون موجودة. بنعمل كده مع التين المجفف، وبتبدأي تحطيه في علبة وغطيها وبتحتفظي بيه في التلاجة. وده بتتناولي منه واحدة صباحا وواحدة مساء. لو انت هتستخدميه كعامل وقائي فبيكون كافي مرة واحدة في اليوم. صدقوني ده من الحاجات اللي زي ما قلت بترفع جهاز المناعة بصورة بتكون فعالة جدا. كمان بيكون فعال جدا للناس اللي بيكون عندها سعال الكحة، لو في بلغم، لو في كمان التهاب في الحلق بيختفي بسرعة جدا. الوصفة على فكرة آمنة تماما، جربوا الوصفة. رجاء حبايبي شاركوني النتائج. ياريت مش ننسى نعمل لايك للفيديو، دعما للقناة وشير علشان نفيد غيرنا. أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. شكرا ليكم، في رعاية الله.